سلام طعنا هاولي كمي تعلو كمي تصنحو انا لما عند فيديونا دما عبزالة سيزي عوز محاورا ميديا عزارة ربطوينهم زعالي فيديوتا تعاقيبا حزالكم ما تسألني أخو كأتم حد دما نيرترا خوق حلفوني والقايتو صدوا يبلو جنرالات إيرترا عب مغالة مس جنرالات تقراي يمخرو يزيتيو بلاني وسوء كل نجار يقولوا له إيام مرحتي إيرتران مرحت تقراين ون ناتراخبو كل نجار يقولوا له مكسي تبع حزنا ونتعصب حزت ليسي مس إيرترا خوين خاتو تواقع مالتي بزمرقات خازي انتهي ليز واقع انا تقراي ما استواقي ودي وتو خاود هذا حليفو كل نجار بلانن صنعتن نكايدو يمزلو ناي إيرترا جنرالاتن ناي تقراي جنرالاتن زي عبي حدا أيو إثيوبيا خفرس زخيل ግብፂ ብጀካዚ ኣብ ጉዳይ ፈለግ ኣባይን ጉዳይ ገድብ ሕዳስን እንድሕር ተሰማሚዕኹምና ኣብ ጉዳይ ቀይሕ ባሕሪ ክንሕግዘኩም ኢና ዝብል ናብ ኢትዮጵያ ዝለኣኸቶ ደብዳቤ زياتو من كالوتو نايز على تزي كالوت حدش تحوريتات بحارب مخان كنرينا سناي مكتتال انويس لك عبيتي نتشانل زي حدش لهمكم ساعت لايك شير سبسكرايب نوغركم جمروه نقصل الشماركس فتوات تخطتلتي كم مئتو مدب كوننا بوزلهم على تزي بزعاو قداي صمدو بوغن تግራይ حدش تحوريتاتن حدش تمعوالتاتن انداتو سمعو يركبو منግስት ኢትዮጵያ ዓሰብ ክወርር እንድሕር ዳ ጀሚሩ ምስ ኤርትራ ኮይንካ ትዋጋዕዶ ዝብል ሕቶ ቀሪብሉ ዝሃቦ ዓጸፋው ግብረ መልሱን እንሄና ከምኡ ድማ ንኣብይ ኤርትራ ኣትዩ ባሕሪ ንኽወስድ ብወገን ትግራይ خلكلا أكاد يلن ندابلو يزارولو مالتون أبي أحمد ويكع من قست بالتجنا عمن دحر ده هالليو إرترا عتيو عصبي ورر ندابلو يركو بوجن تجريزلو أمار راحتات شبارك سفتوات تخطتلتي كنا مقال مالنا استي تفيديو استخطتلنا نملس ناي إرترا سراويت أيكونن أو بوردرات من تهلا لما تحلفونا ولا زي خيب ترجع عنده عاوزه واسعه نهلونا حرقة أخكلها المسؤولية مغنياتو بلتقنا زبها السرعات لا لاونا زبها اللي يفلت لا لاونا سلازي يفلت تمالي بزحات عدتات عدمو أو تقراي جونوسايد فصيميو حزها عنا أمناي السودان قداي إدأتيو أب بين شامقول نايا ريسيف حالتات يسلطنا له أصوار يزاور له لا لاونا زبها مس بلتقنا اختزارب أيتخيل سلازي أوزو قداي زي مرقاتي خا نايفنا سراويت من قصقاس مزرا وي مخنان هزي أبلع له هزو خاص فترة زخانة ساقم سكاب زي الوان يزلك الله ساقم فترة تزارب فنياتو ما هزو خاناي ناشنال انترست خا ديفند ناي مقوار قديت عليك هزي كن ساقم فترة زلو ندحر تخك ناي تقراي تحلق خوينكا كابناي أبي تقار وطع ندحر خوينكا ناي بلتقنا سراويت زي أزقبر زلو ناي أرترا سراويت كمي فانو يوقعن زلو هزي فانو ناي تقرويتي عدو أي قتل زلو هزي أي رأينا هنا يفانو وتدرو أزازي ناب تقرأ حلفين فكرن سؤال بناس أي حلف ناب إرترا حلفين فكرن الحكاية زي جنرال تفرمامو مكسي تبع حزنا ونتعصب حزت ليسي مس إرترا خوين خاتو تواقع مالتي بزمرقات خازي انتهي ليز واقع أنا تقرأ ما أستواقي وديه أيكون دماتك خي نو علي مجمرة ما عديك وحس تفنى حزبي مخملس إرترا على الله تونا نيسي لا ده حجزني لا ده إرترا ندو تايدين ونا متحجز يخوني متمع تحجز نصو أبتقرأ ترح كم تكلم برا ودقة كون تلاقون هذي as we speak حزي إرترا تمنطلته مريت يلا نحكي نحنا كنت تمنطلنا مريت له تمنطلنا يجزأتني نابلك له نخبر لنا تردي عنده عاوزي شيء كحجزوك من زول أي تحجزنا نين ولا يزلك هذا له أنا بعصب كده كنقص إيه والكون ويكسوا إيه والكون سو عصب يوادغلو سوانا ناتي عصب والكايتيو ترجع عنده ناتي بحري معرب تقراي ناي مس عالم زرخبني معرب تقراي زبلك هذا له تومناي ابي تقارغن تايبللو تناي ابي لسان حيزون سلا مريتهم سلا معرب تقراي يزارو سويلهم نيمسل تاشم قبلي مكريا كم سمرت بحال بارت مالتي سلازي تأجنا نصوري نحر بتجرواي حلينا تريو اللي خا ناي بحري قداي زبال ناي بلتقنا يكون ناي إمرتس قداي ناي تبع ناي بحر بر حطو ناي إمرتس حطو ناي أبو داو حطو بر ناي أبي يكون ناي تلاغي ناي كدام خدام زغنا إمرتس بعلاو ناي أمريكا خدامي سنديا بلتقنا حا ناي خدام خوين تزحسر خدمنا يقبر له نسو بحر خمل السرلي يملس ما عاد تقايم ناينا كيد يمس يخيد تحر عامل ليو ببوريا غير زي يمصاتا بحري بزي نايقدن بزي بعدغات كخدلو
وين قوم أبان دحر سلام زنا فقنا دحر كوينا تجري ما أخل عودوج تكون زين دل دحر كوينا كيت مسألنا نولو بحجود قداي كان يبحر حتى تلقى بحجود نولو نيرترخ وج حلفوني والقيت صدواي ولا له دحر ما جرجع ذلك له زي مرة جت أمس تلقى مرة جت 5 لقى كلن بوليتيكا إذا وقع كله هو زي أنا خولي يتاع حزوا ونصني تاع خستاي وي محرن قمت بقدامي أمحرن بلنا ليلو أمحر بملتاسي مسنا يلا نيكونت والقايت قدر حدث علينا نسخة خاد يلوم تابعين لهم دولنا تابعين لهم بايزوي من كح جميرو منا تمالي جاسوسات ناي بلصقنا غوانت خوينا مصيوم ناير ترى سراويتم كم غير وصنيتنا تردي هاندو تو مارشن سوتو مستغيره ناول بخا مصاون ناول نابحلنا خا مصاون مسارح زي مخانون حدا لب منايو ابشيت نغور لنا سويلكم مصمتنا نحن لم يبلنا كنتو ناي ابي تغرزلو وزلو تاخد غور تزارو مس محرايبلو تاخد غور تزارو مس ارترايبلو تاناي بلصقنا دليت ينصارو بلصقنا صلاي زولو صلايو بلصقنا فتاوي زولو فتاويو حنا خو يبلو يفتوات تخطتلتي ات فيديو نتخطتلكم يمسل نيرو مالتون از فيديو زقرو حتتات بزحاتهم كافتم بزحات حتتات دما ات حدا منغست ኢትዮጵያ عسب كور نحردا جميرو تግራይከ ኣብ ጎኒ ኤርትራ ተጠዊላና عسب ክትከላኸል ትኽእልዶ ዝብል ሕቶ ዝሃቦ ዓጸፋው ግብረ መልሲ ነተሰማዕናዮ ይመስል ነይሩ በመጀመሪያ ዓደይ ከውሕስ እቲ ኻልኣይ ድማ ዝተማዛለ ህዝብ ትግራይ ናብ መረቦቱ ክምልስ ኢሊ ተዛሪብኒ እዚ ጉዳይ እዚ ድማ ብወገን ኤርትራ ዘለኹም ከናደኩም ይኽእል ማለትውን ኤርትራ እንዳተወረረት ከመልካ ብዛዕባ ናትካ ተሓስብ ክትብሉ تخليهم مالتون حتى هاجر كم هاجر وحسنا أخير رجع قصة بزعبة كالي هاجر وداي العلاونة العلاج تكرر تخلوا له من معينة مخنيات يلني يخلوكم صفته مالتون إيرترا من معينة توسد مريت كم زيلة اندار أنا نركب بوجن تجرايكم بزحات مريتات تقراري سمكم استوصلوا زر الساعة قداي يكونن إذا قداي زرع كارما أو زح الساعات إيرترا نتجرايك تحجز العنبر تجرايني إيرترا تحجز له من معينة مخنيات كم زيلة اندار أنا نركب كمناتيون إذا قداي زي تخكل يزبل مالتون إذا صمد استجبرة نتجرايني إيرترا كوك عزمة حيلي حاير كان ممكاتي نيرو او زح الساعات ون از غداي زي تغباراوي خووني مالتو إيرتران تግራይን كوك عزمة حيلي كلتيام بحار بمخان عطفاو غره ملس خمزها زطراطر غداي يولن قصيلنا نرخو فيديو خا غلصي نኢትዮጵያ حدش دبدابي تلخ كم زلا اندارعنا نركب اباي ግድብ እንትኸውን ኣብ اباي ግድብ ሓደ ስምምዓት ኢትዮጵያ እንድሕርዳ ተቀቢላ ኣብ ጉዳይ ቀይሕ ባሕሪ ሓደ ሓገዛት ከም ትገብር ቃላትያ ትርከብ እስቲ ቅድም ገለማልና ቪዲዮ ስትኻተትልና እንመለስ ምስ ኢትዮጵያ በሰንኪ ጉዳይ ምህናጽ ዓቢ ገድብ ሕዳሰ ከምኡ ድማ ፈለግ ኣባይ ኣብ ዲፕሎማስያዊ ወጥሪ ካብ እተኣቱ ንድሓር ምስ ኤርትራ ዘለዋ ዝምድና ኣብ ዝሓለፈ ቀረባ ዓመታት ከተደላደል ዝጸንሐት ግብጺ ገረምን ሃንደበታውን በዝኾነ መልክዕ ኢትዮጵያ ኣብ ጉዳይ ፈለግ ኣባይን ጉዳይ ገድብ ዓቢ ሕዳሰን ምስኣ እንድሕር ተሰማሚዓ ኣብቲ ትደልዮ ዘላ ጉዳይ ኣፍ ደገ ባሕሪ ክትሕግዛ ደለውቲ ምዃና ከም ዝገለጸተ ሓቢሩ እዚ ዝተገለጸ ኸኣ ዘናሽናል እትበሃል ማዕከን ዜና ንገለ ሽሞም ዘይገለጸቶም ናይ ግብፂ ሰበስልጣን ከም ምንጪ ብምጥቃስ ዘርጊሓቶ ኣብ ዘላ ጸብጻብ ዘስፈረቶ ሓበሬታ ኮይኑ مسرت أبصاب نايزة معكن كأ إذا جبت أغريوات زلا حساب مالت أو قداي فلق أباين قداي قدب حداسا مسانة تسامع قدايك إيح بحرك كندقفة كازب الحساب نقدام منستر إثيوبيا أبي أحمد زحلفة سومن كم زتلا أخن بتوسخون نتيا مونغو إثيوبيا جبتن وطري كهاد دليت زلون مونغونيا كوينو كقرب زدلن بريزيدنت أمريكا دونالد ترامبون كم زتلا أخيا إذا معكن سأبسي بازلا إذا معكن وسيخة جبسي بجكازي أب قداي فلق أباين قداي قدب حداسن اندهر تسامع خمنا أب قدايك إيح بحري كنحق زوكم ينازبل نبي إثيوبيا زلا أخذت دبدابة متأنققتاون سديدا مهلا وقاليس ألا أبت متأنققتها جبسي إثيوبيا أبت جبسي تقربو زلا إمامتات اندحر زي تسامعة من قدي أب سودان سوماليان جيبوتن زلوا وتهدرون بوليتيكاون سألوا أب العلي إثيوبيا كبيت أغطك كتورد كمتخل بجكازون أبدوباو كفال نايك إيح بحر الزلوا هلاوة تتقيم دما أفدق بحر نخيت ركب كتسرح كمتخل أبزي السيدات الزلا دبدابة أسفيرا مهلاوون تحبيرو هم زفلت إذن كلتها هاجرات ننوي عمتات بقداي قدب حداسن قداي فلق أباين أب دبلوماسيا وترزز أنحا خوينن إثيوبيا عبي قدب حداسة هانيس أم الزازمتون قبصي مهناس نايتقدب مستن
ንፈለግ يفتو تخاتلتي ات فيديو نتخاتلكم يمثل ني إرترا موقع جوسي مس إثيوبيا حدش سمع تقبر كم زلا اندار انا نركب از قداي زي دما عسبني إثيوبيا خندينا يعدلوا خم زلو بز قداي زي خنجنزب نخل اش ماركس فتو تخاتلتي از خبر انا استي نفزغت الفيديو نسقر قتلنا نرخو فيديو خا بزلو معلت زي جنرالات إرترا اب تግራይ عم مقلب بمؤتاو مس جنرالات تግራይ حوراو زغونه زتن حوراو زغونه اقد يوصو خم زلو مندابولنا يركبو اش ماركس فتو تخاتلتي قرم قلمالنا استي فيديو استخدمتلنا نملس AMS بلس ዝተባሃለ ሚድያ ዩቱብ ማለት እዩ ኢንተርቪው ገይሩ ነይሩ ቃለ መሕተት ገይሩ ነይሩ ንሱ ዝበሎ ከዓ ብጣዕሚ ዘገርም ዘስደምም ዘረባ እዩ መቸም ሰብኣይ ዚሲ ኣበይ ነይሩ ናበይ ወሪዱ ከም ዘሎ ሓደ ብጣዕሚ ረጉይዶ ኣሎ በቃ እንደዚህ ዝኣክል ናይ ከብዲ ሰብ ምዃኑ ሰብዚ የርእየካ እዩ እውነት ንምዝራፍ እዚኣ ናይ ግሉ ብግለይ ዝተዓዘብክዋ ማለት እዩ ብጣዕሚ ረጉይዱ ከምዚ ተመቸዎ የፍልጥ ምንም ናይ ህዝቢ ዙይ ምንም ሓሳብን ክስታይን ከም ዘይብሉ ገዛዳ ቪላ ተውይዎ እዩ ተደላደይሉ ዚልካ ተዛረብ ዝበልዎ እናወፀ ምዝራብ እዩ ዝዛረብ ዘሎ ስለዚ ሰብዚ እንታይ ዓይነት መሕፈሪ ከም ምዃኑ ቤተሰቡ ስድርኡ ደቁ ክንደይ ዝኣክል ከም ዝሓፍሩሉ እየ ዝግምት ንፈልጦም ኢና ከዓ ንፈልጦም ኢና እቶም ስድርኡ እዚ ገበሩ ከምዚኦም ዝበሃል ምንም ነገር ሕማቕ ክንዛረብ ኣይንደልን ግን ኣበይ ከም ዝነብሩ ኣበይ ከም ዝሰርሑ ኩሉ ንፈልጦም ኢና ኣብዚ ጎረባብትና እዮም እዚ ከምዚን ክብል ኣይደልን ናይ ጻርቃን ጥፍኣት ካልኦት ዝውቀስሉ ምንም ክህሉ ይግባን ግን ክንደይ ዝኣክል መሕፈር ስራሕ ይስራሕ ከም ዘሎ ሓደ እግሩ እንተይኮነስ ክልተ እግሩ ናብ ጉድጓድ እትዩ ዘሎ ሰብ ብጣዕሚ ዘገርም እዩ እና እንታይ ኢሉ ዘሎ ጀነራላት ኤርትራ ኣብ መቐለ ምስ ጀነራላት ትግራይ ይመኽሩ ይዝትዩ ፕላን የውፅኡ ኩሉ ነገር ይገብሩ ኣለዉ እዮም መራሕቲ ኤርትራን መራሕቲ ትግራይን እውን እናተራኸቡ ኩሉ ነገር ይገብሩ ኣለዉ ስለዚ እቲ ተትሒዙ ዘሎ መሬታት ናይ ትግራይ ጥራሕ እንተይኮነ ሙሉእ ትግራይ ሕዚ ብናይ ኤርትራን ሓይልታት ይቆፃፀሩ ከም ዘለዉ ውግእ ካልዕሉ ተላዒሎም ከም ዘለዉ እዚ ከዓ ዓብዪ ዝኾነ ሓደጋ ንትግራይ ጥራሕ እንተይኮነ ንሙሉእ ኢትዮጵያ ሓደጋ ዝኾነ ስራሕ እዮም ዝሰርሑ ዘለዉ እቱ ካብ ወደኽደኽ ሓሊፉ ኩሉ ነገር ፕላንን ፅንዓትን እናካየዱ እዮም ዘለዉ ናይ ኤርትራ ጀነራላትን ናይ ትግራይ ጀነራላትን እዚ ዓብዪ ሓደጋ እዩ ኢትዮጵያ ከፍርስ ዝኽእል ስራሕ እዮም ዝሰርሑ ዘለዉ እዚ ከዓ ክዕገስ ኣለዎ ውግእ ከዓ ክኸፍቱ ሙሉእ ንሙሉእ እናተዳለዉ እዮም ዘለዉ ብሰላም ክነብሩ ይኽእሉን እዚኣቶም ኢሉ ተዛሪበ ኣሎ ሰማዕተይ ስፍሕ ዝበለ ቃለ መሕተት ይህቡ ዘሎ ከይድኩም ኣብኡ ክትርእይዎ ትኽእሉ ኢኹም ግን ብጣዕሚ ዝገርም ዘስደምም እዩ ጻርቃንሲ ኣበይ ነይሩ ናበይ እዩ ወሪዱ ዘሎ ብሰፊሑ ክንመፀሉ ኢና ምስ ተጋዳላይ ጀርመንም ኮይና ብዛዕባ እዚ ካልኦት ኣመራርሓ ዘለዉ ጀነራላት ኣብ ትግራይ እውን ደውለ ኣለኹ እየ እንታይ እዩ እዚ ነገር እዚ ከመይ እዩ እንታይ መልሲ ዶ ትህብሉ ኢኹም ኢልና ሂብና ሓቲተዮም ኣለኹ መልእኽቲ ገዲፈሎም ኣለኹ ማለት እዩ ንሳቶም ከዓ ዝነገሩ ንክንነግረኩም ኢና ጀነራል ጻድቃን ዘልዕሎም ነጥብታት ኣብ ቀጻላይ ተግባራዊ ከም ዝኾኑ በዓል ሙሉእ ተስፋ ይኽእለኩም ዝፈቱ ማለት እውን ጀነራላት ኤርትራን ትግራይን ዘይራኸብሉ ምንም ዓይነት ምክንያት ከም ዘየለ ክሕብረኩም ይፈቱ የፍትዋ ተኸታተልቲ ናይ ልምዓንቲ ቪድዮና ነዛስ ከዓ ዝተኸታተልኩም ትመስል ነራ ብኻሊእ ብልፅል ቪድዮ ሳዕ ንራኸብ በብለለኹም ይመችኹም ሰላም ኩለይ ሰሰናዩ